اسمها Dark Velvet عود، نفس ريحة هاد، نفس الريحة بالضبط نفسها، تصير ريحة بيتكم مثل ريحة عطركم. والله. او على فكرة عندهم من كل عطر بتشتروه شمعة من نفس العطر، يعني في كمان، بس حبيت هاي اكثر، حسيت ريحتها اقوى. Wow ريحتها بتجنن. Okay اللي بعده، عليه بحس حالي بالمانيا، لا قلت له لا والله مو من هون. والمشكلة وين المهضوم حقه هون، ما حدا بيروح، بس عم بشتري وانا يعني حتى تخيلوا اسعاره والله. فبنصح هو وفان هارن اللي